يابا شلونكم؟ بالبداية راح نفتح لنا قوطية بيبسي نجربها. هسه راح نسوي لكم وصفة بهاي المكونات. هسه راح نجيب الدجاجة مالتنا، راح نحد السكينة مالتنا شوية نمسحها بالوصلة، وبعدين راح نشيل الأفخاذ بهاي الطريقة. شو نسوي؟ نقص الجلد، بعدين نطق العظم مالتها من برا إلى جوا، ونفصل الفخذ بهالشكل هذا. هسه صار عندنا فخذين جاهزين. بعدها راح نجيبهم ونخليهم بطاوة حارة ونشغلها على حرارة وسط، حتى شنو الدهن اللي موجود جوا الجلد يبدي يذوب شوية شوية ويطلع لي برا، نستعمله بالحمس بدون ما نخلي ولا قطرة زيت. بهارات البرياني مالتنا راح اخليها مباشرة فوق الفخذ حتى ما تحترق، واللي هي عبارة عن شوية كمون اخليها على هذا الفخذ وعلى الثاني، فوقها رشة صغيرة قرفة او دارسين مطحون، وراح نخلي وياها رشة صغيرة زنجبيل مطحون، واكيد لازم نخلي فوقها شوية كركم، شوية هواية كركم، واخر شي رشة صغيرة فلفل اسود. ناخذ استراحة نشرب شوية بيبسي. بنفس الطاوة بدأ الدهن عندي يطلع مال الدجاجة، راح اخلي بيها شوية شرايح بصل حتى تتكرمل وتنطيني نكهة تخبل. اوبس نسيت ورقتين غار، واحدة هنا واحدة هنا. هسه تمام، هاي الحركة تستحق نشرب عليها شوية بيبسي. هسه راح نخلي وياها شوية فصوص ثوم هي والقشر مالتها حتى ما تحترق، واللي يحبها سبايسي يخلي فلفلاية حارة بالوسط. نقلب الافخاذ مالتنا على الجهة الثانية. ايبا باعولي هذا اللون. هسه نريد البهارات مالتنا نحمسها بزيت الدجاج اللي نزل من عنده. هسه راح نحط فوقاهم كمية زينة مي حار، واكيد بدنا نسوي وياهم ربع طن ملح، نغطيهم ونخليهم يغلون تقريبا 15 دقيقة. هنا أنا عندي حبايتين صغار جزر، راح اقشرهم كل زين، اشيل من عندهم الاطراف، اقطعهم شرايح، وبعدين اقطعهم اصابع رفيعة طويلة. باعوا شلون؟ ممتاز. وهذا الشكل بعالم الطبخ نسميه فاين جوليان، واذا كانت عندنا الشرايح شويه اعرض نسميها فقط جوليان، واذا كلش عريضه راح نسميها باتونز. هسه خليه يقعد راحه بالانجليزي، وراح نجيب البصل راح نقطعه شرايح خفيفه بهالشكل هذا. اخر شيء راح نجيب الفطور مالتنا، هذا تشيست نوت مشروم واللي هو يكون لونه بني، لا تقشروه ابدا، راح نقطعه مكعبات بهالشكل هذا. اوف والله تعبنا، نشرب لنا شويه بيبسي. ايه هسه ارتاحينا. بعد ما استوى الدجاج مالتنا وصار لونه بلون التيشيرت اللي انا لابسه هسه، راح نخليهم صينيه ونشيلهم ندخلهم بالفرن ومشغلين الحراره الفوق فقط الى ان يتحمر وجههم. المرق هذا راح نشيله ونخليه بهاي الكاسه. مرق كلش حار، وهاي كاسه بلاستيك بس لا تموع، ما راح اخليه بهاي دقيقه، اجيب غير وحده. هسه راح نصبه بهذه الكاسه. شو تقولون تكفي ولا لا؟ يلا كفي كفي كفي. اوبس الناس تقام من جنب. لا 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 لا، هاي شنو؟ ما راح اقدر اشيلها. خلي اغلفها. اوكي هسه راح اقدر اشيلها بكل سهوله وما ينشب عندنا المرق. نمسح هذا ما حد شاف. بنفس الطاوه بدون ما نغسلها راح نخلي بيها شويه زيت، راح نخلي بيها اول شيء البصل نحمسه شويه. هسه وصلنا مرحله الفطور، نخلي الفطور مالتنا بس نخلي وياه شويه مي حتى يتبخر والمسامات مالته كلها تنسد وما يشرب عندنا اي قطره زيت. هسه ناخذها غدر بشربة بيبسي على السريع، ونخلي فوقها الجزر والبازاليا ونقلبهم. الحشوة مالتنا صارت جاهزة. راح اجيب كاسة واشيل نص الحشوة اخليها للتزيين، باقي الحشوة راح استعملها للتنكيه. اخلي فوقها كمية التمة مالتنا، بعدين اخلي وياها شوية زيت، اقلبهم كل زين. بعدها راح نجيب المرق مالتنا نفتح النالون فتحة صغيرة ونصبه فوق التمن والحشوة، نعطيهم تقليبة سريعة ونخلي فوقها ربع طن ملح. نشيك النكهات مالتها، يم تخبل. راح نغطيها ونخليها تطبخ الى ان يستوي عندنا التمن تماما. هنا عندنا حبات بطاطا، انا راح اغسلها كل زين. قطع البطاطا مالتي الى شرايح، بعدين اقطعها الى اصابع، والاصابع نقطعها الى مكعبات. حاولوا حجم المكعب مالتكم يكون اكبر من المطلوب، لان اثناء الطبخ راح يصغر الى النصف تقريبا. بعدها راح نشيلهم ونخليهم كاسه ونغسلهم كل زين، نطلع من عندهم كل النشا الزايد. هسه راح نسوي جريمه بعالم الطبخ. راح نجيب الزيت مالتنا وهو بارد راح نخلي بيه البطاطا. اوكي هو بارد، بعدين نعلي الحراره ونخليها على شيء حتى البطاطا مالتنا تستوي من برا الى جوا، واخر شيء عندنا تصير كلش كريسبي مقرمشه. استوت عندنا البطاطا صار لونها ذهبي احمر، نشيلهم ونخليهم بكاسه. بعدها هم وحارين راح نخلي وياهم رشه زينه ملح، نلحقها على السريع بشويه كاري. وهسه سمعوا لي صوت القرمشه. هسه راح نجيب صحن التقديم نخلي بيه كميه زينه من تمن برياني. فوق التمن راح نخلي شويه من الحشوه اللي بقيناها بالبدايه، واخر شيء راح نخلي الدجاج اللي حمرناه بالفرن. الله لا يحير عبده، دخليها شو ما كان، وحتى بخار التمن لا يخرب لي القرمشه مال البطاطا. راح اخليها فقط على الاطراف، واكيد راح نخلي وياها شويه ملاعب العيد. تمام، واخيرا صار وقت نجربها. بسم الله. هذا منو خاص لبسي مالي؟ ما ادري منو خلصها. تخبل مع بيبسي تطلع طيبه. شكرا للمتابعه، ان شاء الله حبيتوا هاي الوصفه.
في مال الله. واللي يحب يشوف فيديوهات بعد تابعونا على انستغرام، فيسبوك، يوتيوب.